الشاعر ياسر أحمد عمر الشرفي، وهي جواب على أخوه الشاعر حسين أحمد عمر الشرفي. يقول أحمد يغال ماشي بي وهن، لا زاد حملي بقول الله يعين. يقول أحمد يغال ماشي بي وهن، لا زاد حملي بقول الله يعين. بغتات خبزة مع واحد لبن، والما سهل يا الحسيني كلت طين. بحن لا داخلي وإن مثل الأسد يوم يزار بالعرين، ما دنن الراس ذي ما غطدن، ونغدن الموت حيا بأي حين. محسوب حساب المصايب والزمان، حتى ولا العام مثل 4 سنين، حتى ولا العام مثل 4 سنين. محسوب حساب المصايب والزمان، حتى ولا العام مثل 4 سنين. ما حد على ظهرها صافي لبن، ما داين إلا لذي فوقه مدين. وبعد يا مرسل يسافر علن، عند الحسيني غد أخوي الحسين، وخبره كيف هو وضع اليمن، اشرح له الوضع وضغط له يمين. قل كل واحد معه بيده كفن، وناس لجل البغا راحوا طحين. حاكم بصنعاء وحاكم في عدن، والناس تلعب وحد متفرجين. ما حد بيسهن من الربحة لبن، ولا عسل يسكبه ذبي سمين، ولا عسل يسكبه ذبي سمين. ما حد بيسهن من الربحة لبن، ولا عسل يسكبه ذبي سمين. والشيب يا حسين ما جاب الحزن، قد شاب طه إمام المرسلين. والصاحب باع نفسه وارتهن، ممسك بحبله وحبل الله متين. أما الوطن لو تدور عن وطن، تلقاه بالدم مثل الياسمين. ينبض بنا عرق ما هو بالخوان، ما يستحق فلول المجرمين. إن ما سكناه فينا سكن، نعيشه أحرار لا متمسكنين. يا حسين حاسب لويلات الزمان، قد بيحسبوك صاحب. صاحب العقل الرزين، قد بحسبك صاحب العقل الرزين. يا حسين حاسب لويلات الزمان، قد بحسبك صاحب العقل الرزين، ذي ما يحاسب تحسف وانغبن، خذ لك نفس والعن ابليس اللعين. يا خوي ما من ضمن يومه ضمن، الايام تأتي ولا فيها ضمين، عذرا اذا زل قولي او دحن، ما جيتك الا وانا ناصح امين. يا حسين عاند حنك نحو الدحن، واجزع بمحناب وانته بالدحين، والختم صلوا على جد الحسن، محمد المصطفى النور المبين.